وعيت الحي كله. إذا جوزك عنده شخير مثل اللي سمعناه هلا طلقيه. لا طولي بالك، عم نمزح. علمية هذا التمرين. بتحطوا اللسان على سقف الحلق وبتعملوا هالحركة. بهالطريقة بتكون عم تقوي عضلة اللسان. بينعمل 50 مرة قبل النوم. لازم تنطروا كم أسبوع لتحسوا مزبوط بالفرق.